لا إله لا إله إلا الله إلا الله وحده وحده لا شريك له لا شريك له له الملك له الملك وله الحمد وله الحمد يحيي ويميت يحيي ويميت وهو حي لا يموت وهو حي لا يموت أبدا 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 ذو الجلال والإكرام ذو الجلال والإكرام بيده الخير بيده الخير وهو على كل شيء وهو على كل شيء قدير قدير أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي من كل ذنب من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية سرا أو علانية وأتوب إليه وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك إنك أنت علام الغيوب علام الغيوب وستار العيوب وستار العيوب وغفار الذنوب وغفار الذنوب ولا حول ولا حول ولا قوة ولا قوة إلا بالله إلا بالله العلي العظيم علي العظيم اللهم إني أعوذ بك اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به بك شيئا